بسم الله أصدقائنا الزملكاوية من كل مكان، السلام عليكم. فيديو جديد من قناة كرة كل يوم مع مؤمن. معكم مؤمن شلبي ومحمود فاروق وأخبار جديدة عن نادي الزمالك. قبل ما نبدأ يا زملكاوية، كل اللي متابعنا اعمل لايك للفيديو ده واشترك في القناة وفعل الجرس عشان نوصل لكل زملكاوي في كل مكان. يلا بينا نبدأ أول الأخبار. الجولة ال 13 من الدوري جولة لم ينجح أحد، الكل باقي على وضعه، لا فوارق النقط زادت ولا حد تقدم مركز ولا حد تأخر مركز. بمنتهى البساطة رباعي القمة اللي في مقدمة جدول الدوري الكل تعادل. التعادل بتاع الأهلي في مصلحة الزمالك طبعا قبل مباراة القمة، بقى الوضع على ما هو عليه وفارق ال5 نقاط، وإن ربنا أراد بإذن الله يوم 21 وقدرنا نفوز بالمباراة يصبح الفارق نقطتين بس وتعود المنافسة على قمة الدوري من جديد. زمالك قدامه فرصة كبيرة جدا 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 عشان يرجع نفسه تاني للمنافسة، ده إن ما كانش البهوات لعيبة الكورة عندنا رأي تاني. استكمالا بقى لنظرية المؤامرة اللي بيعيشها كتير من جمهور النادي الأهلي الفترة دي، صفحة أو صفحات أهلاوية كبيرة على الفيسبوك اتهمت حكم مباراتهم أمام النادي المصري بتعمد إنذار محمود متولي عشان يغيب عن مباراة القمة، وقالوا بالحرف إن حمدي فتحي هو اللي كان بيعترض وبدون أي احتكاك وبدون حتى أي عصبية، فما كان من حكم المباراة إلا إنه أنظر محمود متولي. وقالوا ان حكم المباراه مستقصد محمود متولي وانه ما عرفش يديله انذار على مدار ال 90 دقيقه، فاداله الانذار بعد ما المباراه انتهت، وده على اساس ان الاخ محمود متولي يبقى فان دايك الكره المصريه. المستشار مرتضى منصور لما اتكلم عن صفقات يناير قال ان طلبات فيريرا هيتم تنفيذها. مصدر من داخل الزمالك أكد إن البرتغالي فيريرا طلب دعم مركز رأس الحربة ومركز الظهير الأيسر خلال انتقالات يناير الحالي، بخلاف العودة التلقائية طبعا للمدافع محمود شبانة من الإعارة مع سموحة. من المنتظر أن يكون هناك جلسة ما بين فيريرا وإدارة الزمالك في الأيام القادمة من أجل مناقشة الأسماء المطروحة وبحث الدعم. عايز بس أقول للناس يا جماعة، شهر يناير نصه بيخلص، يعني احنا مفيش قدامنا اكتر من اسبوعين عشان نخلص من ملف الدعم ده، مش عايز يناير يخلص وزي ما دخلنا زي ما خرجنا. الزمالك يرفض عودة نجمه السابق مرة أخرى. أكدت تقارير إعلامية أن نادي الزمالك رفض عودة محمد إبراهيم لاعب سيراميكا كليوباترا الحالي مرة أخرى إلى القلعة البيضاء. وأشارت التقارير أن أحمد سامي مدرب سيراميكا يرغب في رحيل محمد إبراهيم خلال انتقالات يناير. يذكر أن بعض وكلاء اللاعبين قاموا بعرض اللاعب مجددا على إدارة الزمالك لعودته في الفترة الجارية، ولكن مسؤولو القلعة البيضاء رفضوا فكرة عودة محمد إبراهيم مرة أخرى، خاصة أن مستواه الفني متراجع جدا خلال الفترة الماضية. محمود فتح الله يتحدث عن مصير عبد الله السعيد. حسم محمود فتح الله المدرب العام لنادي بيراميدز الموقف النهائي بالنسبة لعبد الله السعيد لاعب الفريق وكابتنه. عبد الله السعيد الذي تتردد اقاويل عن احتماليه انتقاله الى صفوف الزمالك في فتره الانتقالات الحاليه، حيث اكدت عده مصادر ان نادي بيراميدز لن يفرط في خدمات اللاعب وانه سيبقى معهم في الفتره القادمه. ليؤكد محمود فتح الله هذا الحديث ويؤكد انه لا نيه في التفريط في اللاعب خلال هذه الفتره وانه مستمر مع بيراميدز ولن يرحل كما يتردد. الزمالك يلتقي بيراميدز يوم الاثنين القادم ضمن منافسات دور الأربعة من بطولة كأس مصر عن نسخة الموسم الماضي. تقارير جديدة بتؤكد على اقتراب إيبوكا. كشفت تقارير صحفية على حصول مجلس إدارة النادي على توقيع لاعب جديد من أجل دعم صفوف الفريق. وأكدت التقارير أن القلعة البيضاء حصلت على توقيع النيجيري جون إيبوكا وذلك خلال الساعات القليلة الماضية. يأتي هذا تمهيدا من أجل الوصول لاتفاق نهائي من قبل مسؤولو القلعة البيضاء مع نظرائهم في سيراميكا كليوباترا. وشددت التقارير على أن رئيس الزمالك مرتضى منصور حصل على الموافقة النهائية من نظيره في سيراميكا كليوباترا محمد أبو العينين. وأضافت التقارير أنه يتبقى الاتفاق على المقابل المالي نهائيا عقب رفض نادي سيراميكا دخول أي لاعب من الفارس الأبيض في الصفقة وطلب مبلغ مالي. وأشارت إلى أن الصفقة سوف تتخطى مبلغ 40 مليون جنيه في ظل تمسك مسؤولو سيراميكا بالحصول على مبلغ 2 مليون دولار، بينما القلعة البيضاء كانت عرضت 25 مليون وحسام أشرف أو البنيني سامسون إنكينيولا، وسوف يتم حسم الصفقة خلال ساعات قليلة.
عايز اقول لحضراتكم لو جون ايبوكا بالفعل انضم لنادي الزمالك فكلنا هنقول باي باي لسامسون بنسبه 99%. اهلي جده ينافس الزمالك. تلقى النيجيري جون ايبوكا مهاجم فريق نادي سيراميكا كليوباترا عرض من نادي الاهلي السعودي، حيث طلب الجنوب افريقي بيتسو موسيماني المدير الفني لفريق اهلي جده سرعه التعاقد مع النيجيري في فتره الانتقالات الشتويه. جاء طلب المدرب عقب علمه بمفاوضات نادي الزمالك، حيث وضع المهاجم على راس 3 صفقات اجنبيه طلبها من اداره النادي. في المقابل لا يوجد مانع عند إدارة سيراميكا كليوباترا في بيع اللاعب أو إعارته حاليا، ولكن لأعلى سعر معروض على النادي. وترغب إدارة سيراميكا كليوباترا في الحصول على 2 مليون دولار مقابل بيع المهاجم النيجيري بشكل نهائي. صدمة جديدة لكهربا. أرسل الاتحاد الدولي لكرة القدم فيفا خطاب رسمي يفيد بتحديد جلسة للجنة التأديب بشأن محمود كهربا لاعب الأهلي، حيث انتهى إيقاف محمود كهربا يوم 11 يناير بعد العقوبة التي تم توقيعها عليه لمدة 6 شهور ودفع غرامة تقدر بحوالي 2 مليون و650 ألف دولار لصالح نادي الزمالك. وحدد فيفا جلسة للجنة التأديب التابعة له يوم 2 فبراير القادم مع محمود كهربا لاتخاذ عقوبة انضباطية جديدة ضده، وذلك بناء على شكوى جديدة من الزمالك بسبب عدم دفع الغرامة الموقعة عليه حتى الآن، وتم منح كهربا 6 أيام للرد. من المقرر عند صدور حكم جديد ضد اللاعب سيقوم اللاعب بعمل استئناف على القرار في المحكمة الرياضية، وبالتالي يمكنه اللعب بشكل طبيعي لحين تصديق العقوبة في المحكمة الرياضية الدولية، والتي ستغلظ العقوبة في حال عدم دفع كهربا للغرامة. ضيع نفسه بإيده وضيعوه عن عمد وعن قصد. لاعب للمرة المليون بأكد حول نفسه من واحد من أهم لاعيبة الدوري للاعب مهمش محدش يعرف عنه حاجة ولا حد هيعرف عنه حاجة. قرار تأديبي. قرر المدير الفني للفريق البرتغالي فيريرا فرض عقوبة على لاعب الزمالك مصطفى شلبي، حيث من المنتظر تطبيق اللائحة على اللاعب وتوقيع عقوبة مالية عليه لاعتراضه غير اللائق على استبداله أمام الاتحاد السكندري، حيث من المقرر أن يتم تطبيق اللائحة على جميع لاعبي الفارس الأبيض في حالة الخطأ، وبسبب هذا سوف يعاقب شلبي بسبب تصرفه رغم أنه أوضح بأنه لم يقصد وكان غاضب بسبب نتيجة اللقاء بالتعادل السلبي. رفض اللاعب مصافحة الدكتور محمد أسامة رئيس الجهاز الطبي بالأبيض أثناء خروجه من أرضية الملعب تعبيرا عن غضبه من قرار فيريرا. والله يا جماعه هو انا شفت اللقطه وبرضه شايف ان مصطفى شلبي حرفيا في الوقت اللي الدكتور محمد اسامه كان مادد ايده عشان يسلم عليه كان هو باصص ناحيه الملعب وما كانش شايفه، ومع ذلك قرارات التأديب لازم تتخذ. طلب من الجهاز الفني للزمالك من فيريرا. اجتمع الجهاز المعاون للفريق الاول لكرة القدم في النادي مع البرتغالي فيريرا المدير الفني خلال الساعات القليلة الماضية. جاء الحديث خلال الجلسة حول مصير الزمالك وما يقدمه وحول ضرورة العودة مجددا لطريقة اللعب القديمة للفريق والتي كان يلعب بها الفارس الأبيض في الموسم الماضي وحقق من خلالها بطولتي الدوري والكأس. وطلب الجهاز المعاون من البرتغالي العودة لطريقة اللعب 3-4-3 مجددا والتي حقق بها الزمالك نجاحات كبيرة حتى عندما تم اللعب بها ضد حرس الحدود وطلائع الجيش حقق الفوز. ويرغب الجهاز المعاون بإقناع المدرب للعودة لتلك الطريقة خصوصا وأن الزمالك يقدم أفضل ما لديه ومقبل على مواجهتين في غاية الأهمية سواء بيراميدز في كأس مصر أو الأهلي في الدوري. زي العادة قبل كل مباراة طلب البرتغالي فيريرا المدير الفني للفريق من جهازه المعاون تجهيز تقرير فني عن فريق بيراميدز، حيث يرغب فيريرا في دراسة السماوي وتحديد نقاط القوة والضعف في الفريق قبل المواجهة القادمة في بطولة الكأس. يستأنف الزمالك ميرانو يوم الجمعة استعدادا لمواجهة بيراميدز في نصف نهائي بطولة كأس مصر عن نسخة الموسم الماضي. والله وانا بدات اشك في الجزئيه دي وبدات اشك فعلا ان في اي حد في الجهاز المعاون فعلا بيتفرج على ماتشات للفرق اللي هنلعبها وبيعد تقرير بما يرضي الله، وشايف ان جوزفالدو فيريرا في الفتره اللي جايه لازم يبدا يتفرج بعينه على الفرق اللي هتلاعبنا عشان فعلا هو اللي يحط ايده على نقاط القوه ونقاط الضعف. اللي حصل قدام اسوان واللي حصل قدام الداخليه ويمكن اللي حصل كمان قدام الاتحاد بيقول ان محدش بيذاكر الفرق اللي هنلعبها.
بعض الاصوات الخايبه اللي عايشه في المؤامره الكونيه واللي كانوا زمان بيتهمونا بيها. اتكلموا عن ان عبد الله السعيد تعمد الطرد في مباراه بيراميدز امام فيوتشر، قال ايه؟ عشان ما يلعبش مباراه الزمالك في كاس مصر. طبعا ده جهل كامل باللوائح، اللوائح اللي اتقالت اكتر من مره، وان انذارات او عقوبات بطوله الدوري ملهاش علاقه بانذارات وعقوبات بطوله الكاس. عبد الله السعيد هيلعب قدام الزمالك في مباراه الكاس بشكل طبيعي للغايه، واللي مش هيلعب مباراه الكاس هو مصطفى فتحي، اللي بالمناسبه اتطرد في اخر مباراه في كاس مصر مع بيراميدز ولعب قدام الزمالك في مباراه الدوري. معلش يا حبايبي. محاولات مكثفة من إدارة الزمالك لحل أزمة الدولار في ظل ارتفاع سعر الدولار، وفي نفس الوقت أزمة في وجود الدولار نفسه في الأسواق المصرية للصرافة. الزمالك بيحاول جاهدا مع لاعبيه المحترفين والأجهزة الفنية الأجنبية إنه يصرف مرتباتهم بالجنيه المصري. البعض تقبل الأمر بصدر رحب وبدون مشاكل، والبعض الآخر دخل في مفاوضات مع إدارة نادي الزمالك حول هذه الأزمة. الفترة اللي جاية ربنا يعديها بجد بجد على خير بسبب أزمة الدولار. إمام عاشور بطلوا هري. حرص إمام عاشور لاعب الفريق على قطع الطريق على من يحاول إحداث وقيعة ما بينه وما بين جماهير الفارس الأبيض. كان إمام عاشور قد قام بنشر فيديو أثار من خلاله الجدل، وفسره البعض أنه يقصد من وراءه جماهير الزمالك بعد تراجع أداء الفريق وأداؤه شخصيا في الفترة الأخيرة. قام إمام عاشور بتوضيح الفيديو ونشر صورة له عبر انستجرام وعلق عليها قائلا: بطلوا هري شوية، الفيديو ده ملوش علاقة بأي حاجة، وجمهور الزمالك كله على دماغي، اهدوا شوية انتوا بس، جمهور الزمالك يعمل اللي هو عاوزه. وفي النهاية وقبل ما نختم الفيديو، لكل اللي بيسمعنا اعمل لايك واعمل شير، واللي لسه ما اشتركش في القناة يشترك ويفعل الجرس عشان نتقابل كل يوم. كان معاكم مؤمن شلبي ومحمود فاروق من قناة كورة كل يوم مع مؤمن. اسيبكم في حفظ الله، والسلام عليكم ورحمة الله.